السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم انك حميد مجيد. خوتي العزاز، رانا عند هذا السيد واسمه ديجون automobile. هاوليك خوتي اللي حاب يدي يكونتاكتيه، هاوليك ال numéro. المهم انا درت له publicité لوجه الله برك، ما راه يخلص فيا ما والو، parce que اليوم كلشي مغلوق. نبداو بهذه السيارة كيا خوتي، هذه السيارة كيا سبورتاج 1.6 خوتي، سنة صنع 2012، ماشية 78,000، essence، 135 PS. شحال دير؟ 10,600، معناتها دير 212 مليون جزائرية. شوفوا شحال شابة، 112 مليون. ها زاهي عمرك. 212 مليون، اسمح لي، سمحوا لي، 212 مليون. طوموبيل حنونة شابة، 10,000 اورو و600. تجي موراها هذه كاشكاي، هذه كاشكاي خاوتي ثاني طوموبيل شابه، كنت واحد الوقت كنت حاب نشريها واحد الوقت خاوتي. هذه نيسان كاشكاي 1.5 dCi 2009، سنة الصنع، ماشية 212,000، ديازال، 106 PS، vitesse تاعها عادي. هذيك شحال تسوى؟ 4990 اورو، معناتها même pas 100 مليون جزائريه، 100 مليون جزائرية تكسب وحده. ها حنونه، ها طوموبيل الدنيا مدنيا والله. هاي لك، ها même pas 5000 تاع واحد يحب حاجة كبيرة ولا، الله يبارك. نجو لهذه المرسيدس، هذه اللي راهي قدامكم، la Classe E la 350، هاي نقد منها ولا ما تخلصش، الله يبارك. هذه خاوتي مرسيدس la 350 la Classe E CDI 2009، 249 الف كيلومتر، ديازل، 231 PS. شحال تسوى هاي؟ شحال تسوى؟ 7690 اورو، قول 150 مليون جزائرية. ها 150 مليون جزائرية تشري وحده كيما هذه، بصح ما يخلوكش تزهى. اللحمة في يد الفقير حرام، لازم غير هما يعيشوا غاية. انت ما تعيش انت والله ما تكسب المرسيدس، تقعد تكسب غير في البرويطات. هذيك الكاشكاي من اللور باش تشوف، وهذيك الكيه هذيك هاي. المهم الدنيا مدنيا. هالي كاينه هذه ثاني، صوروها لكم باش ما نقعدوش نجو دائما اللور، parce que هنا راهي ضيقه. هنا ثاني هاي ليك هذه. نشوفوا هذه شحال تسوى. هذه ال A3 حنونه، هذه الاودي A3، هاي ليك حبه شابه، Sportback 2.0 TDI 2012، ماشية 213,000، ديازل، 140 PS. هاي السومه 8380، 170 مليون جزائرية. طوموبيل A3، راني نقول لك خويا دنيا مدنيا. الجي اللي قدامها هذه جولف 5، جولف 6، جولف 6 break، جولف 6 break 2017، لا لا جولف 7، جولف 7 break سمحوا لي، 2017، 88,000 كيلومتر، ديازل، 116 PS، دير 13,790، 270 مليون جزائرية. نجو لهذه البولو، بولو 5 هذه 2016، 59,000 كيلومتر، 90 PS، essence، vitesse normale، 11,890 اورو، 11,890 اورو. راك تشوفوا طوموبيلات كي تشوفوهم هكذا تعرفوهم باللي نقايه خاوتي، نقايه وشابين، وتقدروا تجيو تنيغوسي، تنيغوسي، تنحي ديك 400، تنحي له ديك 500، راكو فاهمين. بصح خاوتي نصيحة، ارواح لهنا لالمانيا وشوف، اللي ماشي بعيد على الالمان يدخل الالمان ويشوف، ما تقعدش غير ما ولا تشوف في الانترنت، parce que كي تشوفها في الانترنت مثلا تشوفها هكذا نقية وكاع، بصح كي تجي هنايا تنوضها تشوفها الدور، دير نهار من حياتك يوم السبت ولا واضرب دوره. صح ما عليناش. نجو لهذه الباصات، هذه باصات هذه دير 13,990، معناتها 14,000 اورو، 280 مليون جزائرية. 2016، 99,000 كيلومتر، ديازل، 150 PS، اورو 6، هذه الدنيا من دنيا. نجي موراها لهذه ثاني خوتها وبنت عمها، دير 14500، 290 مليون جزائرية، 2016، 113000 كيلومتر، ديزل، 150 PS. تشوفوا. ومن بعدها كاينه هذه ثاني نشوفوها، هذه باسات ثاني Variant Comfortline، 2016، 66000 كيلومتر، ديزل، 150 PS، automatique. شحال تسوى؟ 18590، 370 مليون جزائرية. الداخل راكم شايفين العقلية. المهم خاوتي كاينين بقاو هذو 4 حبات هذو اللي راهم هنايا Q5، وشفتوهم من اللور كيفاش دايرين. وهذو خاوتي ما حبيتش نصورهم لكم، دقيقة برك. هذو خاوتي الباسات هذو تقريبا كاع كيف كيف السومه، كيما هذوك اللي كانوا لهيكا. هذه وهذه، هذو كاع خاوتي سعر واحد. حتى لهذه، هذه وشنو ماشي باسات، هذه جولف، هذه جولف دير 13690، 270 مليون، ديازل، 91000 كيلومتر ماشي، 2016، 110 PS. هذه ماشي على بها قلت لكم السومه تاعها. وهذو كاع يتشابهوا خاوتي، ما كان لاه نقعدوا نباكليو باش ما نطولوش الفيديو، باش حنا الهدف تاعنا ننفعوكم وتتمتعوا وتشوفوا وتدعونا وتصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم انك حميد مجيد. يا رسول الله، يا رب الارباب، يا مسبب الاسباب، اللهم ارزقنا الحلال واهدينا واغفر لنا وارحمنا ووفقنا لما فيه خير، ادخلنا الجنة بدون حساب ولا سابق عذاب، وارزقنا لذة النظر الى وجهك الكريم وجارة النبي صلى الله عليه وسلم في الفردوس، انا وياكم وكاع خاوتي. المهم نجو لهنا فوكس فاجن باسات Variant High، 2016 سنة الصنع، 86000 كيلومتر، 190 PS، ديازل. هاي السومة تقريبا 18990، تقريبا 19000 اورو، 380 مليون جزائرية. صح. نجو لهذه، هذه شفناها من اللور على كل حال، Q5 2.0 TDI quattro S Line Navi automatique، 2012، 114000 كيلومتر، 170 PS، diesel automatique، والسومه 17490، 350 مليون جزائرية. صح. نجو لهذه اللي منا تيغوان، شابه تيغوان، حنونه ولا حنونه sport. هذه ما فيها السومه، ما كان لا نصوروها. كاينه هذه التيغوان، هذه التيغوان شحال؟ 2015، 76000 كيلومتر، 177 PS، diesel automatique، سنة الصنع 2015 قلنا. وشحال تسوى؟ تسوى 18990، حاب يقول 19000، 380 مليون جزائرية. المهم واش نقول لكم، تهلاو في روحتكم ونحبكم في الله، صلوا على رسول الله. الى فيديو اخر ان شاء الله، راني صور لكم واش نقدروا، ادعونا، واللي وصل لهذه الدقيقة يقول لي بلي راني وصلت. نحبكم في الله، صلوا على رسول الله، ادعوا لي ادعوا لي ادعوا لي، يعني نظل نقول لكم ادعوا لي، الله يعطيكم الخير، دعمونا باللايكات وبالصلاه على الرسول صلى الله عليه وسلم. نحبكم في الله، صلوا على رسول الله، السلام عليكم.